بسم الله الرحمن الرحيم. مقادير الوصفة بتاعتنا النهاردة: كيلو دقيق، معلقة سمسم، معلقة خميرة، معلقة بودر، نص معلقة ملح، ومعلقة سكر، كوباية زيت، وكوباية سمنة، وكوباية مية، وكوباية لبن. هنا نزلنا بالدقيق بتاعنا، هننزل عليه بالسمسم ومعلقة السكر ومعلقة البودر ونص معلقة الملح والخميرة، وهنبتدي بقى نقلب المكونات مع بعض كده. لو انت مش متأكدة من الخميرة بتاعتك ممكن تحطيها في شوية لبن دافي ومعلقة السكر شوية لحد ما تتفاعل وتشوفي النتيجة بتاعتها. هنا نزلنا بقى بالزيت والسمنة وهنبتدي بقى نبسهم مع الدقيق. النهاردة ان شاء الله هنعمل قراقيش بالعجوة، وصفة سهلة وبسيطة وتنفع معاكي كفطار او سناك مع الشاي، او لو جايلك ضيوف ممكن تحضريها بكل سهولة. هنبتدي نبس دي كده مع السمنة كويس. هننزل بقى بالسوائل بتاعتنا مش مرة واحدة، عشان هنشوف دي هياخد معانا كمية سوائل قد ايه بالظبط. ممكن تحطي مية بس بدل اللبن، وهنبتدي نعجن. هو هنا الدقيق مش هياخد معانا الكوبايتين بحالهم، هياخد كوبايتين الا ربع، وهتبقى العجينة معانا طرية وحلوة. هنبتدي نعجن بقى فيهم كويس. هي عجينة القراقيش بتبقى مفرولة كده طبعا علشان الإدام اللي احنا حاطينه فيها. ده شكلها معانا بعد العجن. بعد كده بقى هنغطيها ونسيبها 10 دقايق ترتاح، بس مش تخمر لان هي لسه هتخمر على الصواني بتاعتنا. هنا بقى هنبتدي نشكل العجوة، هنفردها على شكل مستطيل. جربي اعملي المخبوزات بتاعتك دي في البيت، هتلاقيها جميلة واحسن من بره وهتوفر معاكي كتير. هنبتدي نسوي العجوة كده، وهنا الكيس بيسهل عليكي ان انتي تفردي العجوة بكل سهولة. هنبتدي بقى ناخد عجينة ونشكلها. العجينة معانا طرية وسهلة خالص في الفرد ومقاديرها مظبوطة. لو عايزة تخلي القراقيش خشنة قللي كمية السمنة شوية، لكن هي كده المقادير بتاعتها مظبوطة وعاملة زي اللي بتجيبيها من الافران من بره بالظبط، هشة ودايبة. جربيها هتعجبك ان شاء الله. هنبتدي نقطعها بقى، وهنكون بقى مسخنين الفرن بتاعنا. ده شكلها معانا. طبعا احنا هنقطعها وهنسيبها على الصواني تخمر شوية وبعدين هنخبزها، بس اهم حاجة تكوني مسخنة الفرن قبليها. هنا برضو هنشكل اهوت معانا تاني العجوة. لو العجوة بتاعتك ناشفة ممكن تحطيها في اي حاجة على البوتاجاز شوية صغيرين لحد ما تطرى، وبعد كده تفرديها عشان تتفرد معاكي بكل سهولة. هنا برضو اهوت هنجيب حتة عجينة ونشكلها، هنبتدي نفردها بتتفرد معانا بسهولة خالص، مفيش اي مشكلة فيها. بعد كده هنحط العجوة وهنقفل عليها. ولو عاوزة تعملي منها برضو من نفس العجينة قرص هتبقى كويسة، اعملي. هنبتدي نرصها. وده شكلها معانا بعد ما خلصنا الكمية بتاعتنا.
نبتدي بقى نحطها في الفرن، وشكلها اهوت بعد ما خرجت من الفرن. طبعا مش دي الكمية كلها، انا عاملة كمية تانية من الكيلو. وده شكل القراقيش معانا دايبة وناعمة خالص، وبتتقطم معاكي بكل سهولة، وفي نفس الوقت مقرمشة. جربيها وان شاء الله هتعجبك. وان عجبتك الوصفة بقى ما تنسينيش في اللايك والاشتراك في القناة. وده شكلها النهائي معانا زي اللي بتجيبيها من الافران من بره بالظبط، والله ما فيه اختلاف، وطبعا انضف واحسن. فجربيها وقولي لي ايه رأيك.